الوطني باش مختار والمعتم هو المسؤول. ومصوتينش تبقى عطى الانتخابات لانها لعبه سياسيه. نحاولوا نديروا تغييرات لان الشعب تيعاني من البطاله وغلاء في المعيشه. ما مصوتيش لان هذا المخزن حاس براسو عبقري وديما تيضحكوا علينا. العام اللي جاي ضحكوا علينا. مصوتيش لم نصوت ابدا. ما كنصوتش عمري ما نصوت ولا حتى نموت ما نصوتش. جئت من مدينه الحسيمه لاناضل مع حركه 20 فبراير في مدينه الرباط. لن اصوت ابدا، سابقى مراضي. ما راضيش على هذا الوضع. هذه الانتخابات انا ما مصوتش عليهم. نعم لا ما مصوتينش، لان في الحقيقه هذه الانتخابات انما هي مهزله ولعبه كانت وتتكرر يعني عبر التاريخ. نهار حلينا عينينا ولن يكون اليوم افضل من الامس. كرامه اللي بغينا والعداله اللي بغينا والمجريات يا شباب الحركه صاحب الجلاله. صاحب راهم قمعوك يا شعبي.